يسرنا أن نبدأ المؤتمر الصحفي الذي أعقب مباراة المنتخب المغربي، ويسعدنا أن نرحب بالمدرب محمد وهبي إلى جانب المسؤول الإعلامي للمنتخب مراد متوكل. سنمنح الكلمة أولا للمدرب محمد وهبي لتقديم تقييمه للمباراة، ثم نفتح المجال لأسئلتكم. السلام عليكم، مساء الخير للجميع. نحن سعداء بتحقيق النقاط الثلاث، فهذا كان الهدف الأساسي بالنسبة لنا. أعتقد أننا قدمنا مباراة جيدة وسيطرنا عليها بشكل كبير. صحيح أنه عندما لا تسجل الهدف الثاني فإنك تضطر إلى الدفاع أمام أسلوب لعب يعتمد على الكرات الطويلة وداخل منطقة الجزاء، لكنني أعتقد أننا تعاملنا مع ذلك بشكل ممتاز، ولذلك أنا راض جدا عن أداء الفريق. حققتم الفوز بهدف دون رد بفضل هدف رائع من إسماعيل الصيباري، وسيطرتم على المباراة خاصة في الشوط الأول، لكن في الشوط الثاني بدأ أن أداء خط الوسط تراجع قليلا. كيف تفسر ذلك؟ في رأيي كنا جيدين أيضا خلال الشوط الثاني. بدأ المنتخب الاسكتلندي باللعب المباشر والاعتماد على الكرات الطويلة، لكنني أعتقد أننا واصلنا التحكم في المباراة وإدارتها بشكل جيد. ربما شهدنا بعض الارتباك في نهاية الشوط الأول بسبب فقداننا شيئا من التنظيم والصبر، لكننا بدأنا الشوط الثاني بصورة ممتازة. وفي الدقائق الأخيرة ومع لجوء اسكتلندا إلى الكرات الطويلة كان علينا الضغط بطريقة معينة. كنا نرغب في منعهم من الاقتراب من منطقتنا، وفي الوقت نفسه لم يكن بإمكان لاعبي الوسط التقدم كثيرا حتى لا نخسر الصراعات على الكرات الثانية. بشكل عام أعتقد أننا كنا جيدين في الشوط الثاني أيضا. افتقدنا بعض العمق الهجومي، لكننا صنعنا فرصا كذلك. سأراجع المباراة مجددا وربما أكون مخطئا، لكن انطباعي أننا قدمنا شوطا ثانيا جيدا. نصر الدين نصري من صحيفة لانوفيل تريبون كانابوس. أولا، تهانينا على هذا الفوز السادس للمغرب في كأس العالم. لدي سؤالان: لماذا لجأتم إلى إدارة المباراة رغم أن المنتخب الاسكتلندي بدا متأثرا وكان بالإمكان حسم اللقاء بهدف ثان؟ ولماذا تأخرتم في إجراء التغييرات حتى الدقيقة 82 في وقت بدا فيه أن بعض اللاعبين مثل عز الدين أوناحي قد استنفدوا مجهودهم؟ لا أعتقد أننا لعبنا بهدف إدارة المباراة فقط. الطريقة التي سجلنا بها الهدف الأول هي نفسها الطريقة التي لعبنا بها اللقاء، بهدوء، مع محاولة استدراج الخصم واستغلال المساحات خلف دفاعه. الشيء الوحيد الذي افتقدناه مقارنة ببداية المباراة هو أننا لم نهاجم المساحات الخلفية بالقدر الكافي، لكننا لم نكن نكتفي بالحفاظ على النتيجة، بل كنا نبحث عن تسجيل الهدف الثاني. كنا متقدمين بهدف نظيف، وفي الوقت نفسه كنا نستحوذ على الكرة، وهذا كان العنصر الأهم بالنسبة لنا. كنا نعلم أننا سنحصل على فرص للتسجيل. أما بالنسبة للتغييرات فبصراحة كنت أرى أن الفريق يؤدي بشكل جيد. إبراهيم دياز كان في حالة جيدة، وأوناحي كان لا يزال قادرا على تقديم المزيد. وعندما شعرت بأن المنافس سيعتمد أكثر على الكرات الطويلة قررت إدخال عناصر أكثر انتعاشا للضغط على مدافعيهم واستغلال المساحات. صحيح أن المباراة أصبحت أكثر انفتاحا قبل التغييرات بدقيقتين تقريبا، لكنني أعتقد أن التوقيت كان مناسبا حتى وإن جاءت التبديلات في الدقيقة 82. هاري كورنيوان من موقع إندونيسيان ميديا بول أوت. تعادلتم مع البرازيل 1-1 ثم فزتم اليوم على اسكتلندا. أي المباراتين كانت أصعب في رأيك؟ وما خطتكم للمباراة الأخيرة أمام هايتي؟ هل ستلجؤون إلى المداورة أم لا؟ إنهما مباراتان مختلفتان، لكنهما كانتا صعبتين للغاية. عندما تلعب في كأس العالم فإن جميع المباريات تكون معقدة، وهذا جزء من جمال البطولة، إذ تواجه منافسين بأساليب مختلفة يطرحون عليك تحديات متنوعة. كنا مستعدين لذلك، واليوم نجحنا في تحقيق الفوز على عكس مباراة البرازيل اللي انتهت بالتعادل. كنا أكثر فعالية ولم نستقبل أي هدف، وهذا أمر يسعدنا كثير. عندنا الآن 4 نقاط، لكننا لم نضمن التأهل بعد، وما زال أمامنا لقاء أخير. هدفنا الأساسي هو التأهل، وبطبيعة الفوز على هايتي. سأدفع بأفضل تشكيلة ممكنة، وعندما أقول الأفضل فأنا أقصد أن الأمر مرتبط بسياق المباراة. سنقيم الحالة البدنية للاعبين وسندرس خصائص المنافس، وبناء على ذلك سنختار التشكيلة الأنسب لتحقيق الفوز في المباراة المقبلة أمام هايتي. ربيع عبد العباس من موقع ماتش بريس. تهانينا مدرب، لقد فرضتم سيطرتكم على المنتخب الاسكتلندي وحققتم الفوز، لكن ما يؤخذ على الخط الهجومي هو إهدار العديد من الفرص التي قد نندم عليها أمام منتخبات أخرى. ما رأيكم في هذا الأمر؟ يبدو أن هناك عملا إضافيا يجب القيام به على مستوى الفعالية الهجومية. السلام عليكم. نعم، لقد سيطرنا وهيمنا على المباراة بأكملها، لكن فيما يتعلق بالفعالية الهجومية فأقول بكل صدق سواء صدقتموني أم لا إنني سعيد جدا، لأنني لاحظت أن النوايا الهجومية كانت أفضل بكثير مقارنة بالمباراة الأولى. لقد تواجدنا أكثر داخل منطقة جزاء المنافس، وكانت هناك تحركات كثيرة ورغبة واضحة في دخول المنطقة وتسجيل الأهداف. ما افتقدناه فقط هو اللمسة الأخيرة وبعض التفاصيل الصغيرة،
لذلك أرى أن هناك تطورا مقارنة بالمباراة الأولى، وبالتالي أعتقد أننا سنكون أفضل في المباراة الثالثة. الأهم بالنسبة لنا هو الفوز بالمباريات. كنا نعلم أنه إذا ظل الفارق هدفا واحدا فقط فإن اسكتلندا ستسبب لنا مشاكل في نهاية اللقاء بالاعتماد على الكرات الطويلة. أنا راض جدا لأنني لا أريد أن أندب حظنا وأقول إننا كان يجب أن نسجل الهدف الثاني. ما أراه هو أن المنافس ضغط بقوة ولاعب بأسلوبه المعتاد، وكان عدوانيا وكسب العديد من الالتحامات وأرسل الكثير من العرضيات، ومع ذلك أظهرنا صلابة كبيرة. هذه النهاية من المباراة ستقوي المجموعة وستفيدنا كثيرا فيما هو قادم. أنا متفائل جدا بهذا الأمر. أشرف حكيمي حصل اليوم على حكم بالبراءة في قضية الاغتصاب التي كان متابعا فيها. هل ترددتم في إشراكه أساسيا معه بشأن تأثير هذا القرار على مشاركته في كأس العالم؟ هل شاهدتم المباراة؟ أعتقد أنكم شاهدتموها. أشرف حكيمي بدا في حالة ممتازة للغاية، وكنا جميعا إلى جانبه، وقدم مباراة كبيرة. نحن هادئون جدا بشأن هذا الموضوع، وهو نفسه كان هادئا للغاية. شعرت بأنه مرتاح نفسيا، وقد أثبت ذلك فوق أرضية الملعب بأدائه الكبير. أمين عراد من صحيفة جورنال دو ماتان: منتخب هايتي يملك العديد من المقومات، وقد سبب متاعب كبيرة لإسكتلندا في المباراة الأولى. هل ستتعاملون مع هذه المباراة بالطريقة نفسها، أم ستلجؤون إلى المداورة ومنح بعض اللاعبين الأساسيين قسطا من الراحة؟ كما قلت سابقا، الأمر لا يتعلق بالمداورة من أجل المداورة. نحن لم نضمن التأهل بعد، وبالتالي فإن هدفنا هو الفوز بالمباراة المقبلة والتأهل. وإن أمكن إنهاء المجموعة في الصدارة، سأختار أفضل فريق ممكن وفقا للظروف وبناء على المنافس وحالة اللاعبين البدنية والعديد من العوامل الأخرى. وفي جميع الأحوال سأدفع بأفضل تشكيلة متاحة، وإذا اخترت لاعبا بدلا من آخر فليس من أجل إرضائه، بل لأنني أؤمن بأنه الأقرب لتقديم الإضافة ومساعدتنا على تحقيق الفوز الذي نبحث عنه أمام هايتي. سؤال باللغة الإنجليزية: تقول إن أشرف حكيمي قدم مباراة كبيرة، لكن هل تحدثتم معه ومع اللاعبين حول كيفية التعامل مع صافرات الاستهجان التي قد يتعرض لها مستقبلا؟ في الحقيقة كان أشرف في حالة جيدة جدا، ولا أرى سببا يجعلنا نتحدث عن كيفية إدارة الوضع أو أي شيء من هذا القبيل. لقد استيقظ صباحا بشكل طبيعي وتناول فطوره مثل الجميع، واستعد للمباراة وحفز زملائه داخل غرفة الملابس، وكان في قمة تركيزه. كان يريد تقديم مباراة كبيرة، وقد فعل ذلك بالفعل. بصراحة لم يكن هناك شيء يستدعي الحديث أو التدخل. نحن جميعا نقف إلى جانبه ونتعامل مع الأمر بهدوء تام، وهو أيضا هادئ وواثق، وإن شاء الله سيواصل تقديم مباريات كبيرة. إنه أفضل ظهير أيمن في العالم، وسيثبت ذلك خلال هذه النسخة من كأس العالم. كما أنه شخص مهم جدا بالنسبة لي ولأعضاء الجهاز الفني وللاعبين ول40 مليون مغربي، لذلك فنحن مطمئنون جدا بشأنه. هل يمكنكم شرح فكرة إشراك إسماعيل الصيباري في مركز المهاجم؟ وهل جاءت هذه الفكرة منذ بداية تشكيل الفريق أم ظهرت لاحقا؟ كما قلت منذ البداية، عندما توليت تدريب هذا المنتخب كان من الضروري وضع خطة لاعب ومبادئ واضحة، وأنا أحب بناء هذه المبادئ اعتمادا على أفضل اللاعبين الموجودين تحت تصرفي. عندما أمتلك مجموعة من اللاعبين المميزين فأنا أريد إشراكهم جميعا، ولا أريد أن أحرم نفسي من خدماتهم. يقال لي إن بلال الصيباري لاعب رقم 10، وعز الدين أوناحي لاعب رقم 10، وإبراهيم دياز لاعب رقم 10، وبلال الخنوس أيضا لاعب رقم 10، وكلهم لاعبون ممتازون. لذلك كان علي أن أجد الهيكلة المناسبة والانسجام المطلوب حتى نكون فعالين وصلبين، وفي الوقت نفسه نشرك أفضل اللاعبين المغاربة على أرضية. حتى الآن الأمور تسير بشكل جيد، ولذلك سنواصل العمل بهذه الطريقة، كما أن لدينا مهاجمين آخرين جاهزين أيضا لتعويض الصيباري إذا دعت الحاجة. عبد السلام